أضخم تحالف نفطي في العالم، يتحكم بأسعار البترول ويمكنه إفلاس شركات ودول. تحالف عمره أكثر من 60 عاماً، أنهى الاحتكار الغربي وصعد بدول عدة للواجهة من بغداد إلى العالم كله. منظمة الدول المصدرة للنفط، كيف بدأت؟ وبماذا تتحكم؟ وماذا تغير منذ ظهورها؟ أوبك، ملوك البترول. مع بداية القرن العشرين وارتفاع الطلب على النفط حول العالم، ومنذ اكتشاف النفط في الدول العربية تدريجياً، وخصوصاً في السعودية والعراق اللذين ضما كمية ضخمة من النفط الخام، في تلك الفترة كانت عملية الاستخراج والتوزيع حكراً على شركات أجنبية وأمريكية تحديداً. ومع تفكيك الحكومة الأمريكية لشركة ستاندرد أويل الضخمة، ظهرت عدة شركات بعدها، وبدأت بأخذ عقود في مختلف أنحاء العالم وخصوصاً في الشرق الأوسط. استمر التحكم بالنفط بأيدي تلك الشركات، وظهر حينها مصطلح الأخوات السبع، وهي شركات ستاندرد أويل أوف نيوجيرسي، رويال ديتش شيل، أنجلو بريسيان أويل كامباني، ستاندرد أويل أوف نيويورك، ستاندرد أويل أوف كاليفورنيا، غولف أويل، وتكساسو. تقاسمت تلك الشركات عملية استخراج النفط وتوزيعها، وكانت هي من تضع الأسعار وتحرك السوق كيفما أرادت. يضاف إلى أنها كانت تحصل على 75% من الأرباح، وتمنح حكومات الدول 25% فقط، وفي بعض الأحيان نسبة أقل من ذلك، الأمر الذي دفع دولاً عدة للاجتماع وإيجاد حل لذلك الاحتكار. التأسيس. نظم أول اجتماع عربي بما يخص البترول عام 1959، وذلك في العاصمة المصرية القاهرة، وحضره ممثلون من دول الخليج تحديداً، ومعهم ممثلون من الشركات الكبرى للنفط. الهدف كان إيجاد حل عادل للجميع، يؤمن أرباحاً متوازنة وأسعاراً ثابتة لا تضر بأحد. ورغم وصف الجميع لذلك المؤتمر بالمثمر، لكنه في الحقيقة كان عبارة عن مجاملات، ولم ينتج عنه أي نتائج حقيقية. حينها اتفق عدد من الدول على تأسيس تحالف يكون منفصلاً تماماً عن الأخوات السبعة، وعلى إثر ذلك نسق أول مؤتمر حقيقي، وذلك للدول المصدرة للنفط، حيث بدأ في 10 من سبتمبر من عام 1960 في بغداد. وبعد محادثات استمرت ل4 أيام، اتفق كل من إيران، العراق، الكويت، المملكة العربية السعودية وفنزويلا على تأسيس منظمة الدول المصدرة للنفط، والتي عرفت اختصاراً باسم أوبك. وبذلك بات في المنظمة 5 دول مؤسسين، ثم انضمت إليهم قطر في العام التالي، ولحقتها بعد ذلك إندونيسيا وليبيا. كما انضمت إمارة أبو ظبي عام 1967، ثم دخلت الإمارة العربية المتحدة بشكل كامل عام 1971. وفي العام 1969 انضمت الجزائر أيضا، تلتها بعد عامين نيجيريا ثم الإكوادور. وفي السنوات التالية سجل دخول كل من الغابون وأنغولا والكونغو وغينيا الاستوائية، إلا أن كل ذلك التوسع شهد العديد من اللحظات العصيبة، ومرت سنوات طويلة حتى تمكنت المنظمة من العمل بشكل قوي ومتحد. خلافات وتوترات. بعد تأسيس المنظمة ب20 عام، دخل العضوان المؤسسان لها العراق وإيران في حرب طويلة استمرت ل8 أعوام. ورغم استمرار حضور مندوبي الدولتين للاجتماعات، إلا أن التوترات ظهرت بشكل واضح، ومرت العديد من الاجتماعات دون قرارات تذكر. وفي تسعينيات القرن الماضي أقدم صدام حسين على غزو الكويت، ومرة أخرى عاشت المنظمة توترا كبيرا. ورغم استمرار الاجتماعات بشكل اعتيادي، إلا أن الأمر لم يهدأ، خصوصا أن غزو الكويت تلاه توتر لم يتوقف في المنطقة، حيث غزت أمريكا العراق وأسقطت نظام صدام حسين، ما وتر الوضع بشكل كبير. لكن المنظمة سجلت العديد من الإنجازات، وقطفت ثمار النقاشات الطويلة بعد ذلك بسنوات. شركات وطنية. منذ تأسيس أوبك كان الهدف من المنظمة
إيقاف تحكم شركات النفط العالمية بالأسعار. وعليه كان الاجتماع الأبرز عام 1968، حيث تبنت دول أوبك فكرة زيادة حصة الحكومات في النفط ومشاركتها في قرار ضخ الاحتياطي وتغيير الأسعار. وتم ذلك الأمر عبر طريقتين: الأولى عبر التأميم، وهو ما حصل في كل من العراق وليبيا، والثانية المشاركة التدريجية، وذلك عبر شراء حصص الشركات الأجنبية، وهو الأمر الذي نفذته دول الخليج، حتى باتت دول أوبك تسيطر على احتياطات النفط بالكامل وتتحكم بقرارات الإنتاج دون الرجوع للشركات. ورغم وصف البعض لتلك القرارات بالفردية، إلا أن الكثير من المحللين يؤكدون أن لأوبك الدور الأكبر بها. انسحابات وتوازن. منذ عام 1973 شهدت المنظمة العديد من الانسحابات، حيث انسحبت الإكوادور عدة مرات، حتى انسحبت بشكل نهائي في عام 2020. وفي عام 2008 انسحبت إندونيسيا بشكل كلي. وفي خضم الأزمة الخليجية قررت قطر الانسحاب من المنظمة عام 2018، وفي العام التالي خرجت بشكل كامل منها، ليبقى في النهاية 11 دولة في المنظمة، 5 منهم مؤسسين والبقية أعضاء. وقد وضع مقر المنظمة في البداية في جنيف السويسرية، وبعد 5 سنوات نقل المقر إلى فيينا في النمسا، وبقي فيه حتى اليوم، مع العلم أن بعض الاجتماعات تتم في الدول الأعضاء وفق اختيار الأغلبية. الاتفاق ووضع الأساس الصحيح أتى بثماره في الألفية الثانية، حيث باتت المنظمة أكثر قوة وتحكم، وتمكنت من السيطرة على أسعار النفط والإنتاج العالمي، خصوصاً أنها ضمت أكثر الدول المنتجة للنفط. أوبك بلاس. في العام 2016 اتفقت دول أوبك للمرة الأولى على تخفيض إنتاجها من النفط، وذلك بهدف تحسين الأسعار، على إثر استخراج الشركات الأمريكية للنفط الصخري وهبوط الأسعار بشكل كبير. وفي نوفمبر من ذات العام عقد اجتماع موسع في فيينا ضم دولا من خارج أوبك منتجة للنفط، وعلى رأسها كانت روسيا، التي وافقت على تخفيض إنتاجها النفطي بقدر 230 ألف برميل يوميا، فيما خفضت السعودية 500 ألف برميل يومي. ومع وجود عدد من الدول غير روسيا، تم تأسيس ما عرف باسم أوبك بلاس، والذي ضم 23 دولة مصدرة للنفط، من بينهم دول أوبك، ما رجح الكفة لأوبك بقوة هذه المرة، حيث ضمت دول كبرى في إنتاج النفط، وباتت تتحكم بشكل شبه كلي بالنفط العالمي. فهي اليوم تنتج 40% من الإنتاج العالمي و70% من الاحتياط العالمي، ما يضعها في صدارة المنظمات المنتجة للنفط. ورغم وجود بعض التوترات والخلافات، إلا أن أغلب الاجتماعات تتم على أساس التقاسم العادل في الإنتاج وسعر البيع المناسب للجميع، لتبقى أوبك بذلك المنظمة الأقوى والأكبر في قطاع النفط.